مستحيل أوريكم وجهي من كل هذه السحبات. بس نروح، بس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم عبد الله جيمر في مقطع جديد. في هذا المقطع راح نلعب ماينكرافت في single player، صح عفوف؟ واسف، راح وما اعرف ايش اقول، واسف على السحب، السحب بس اسحب وارجع، اسحب وارجع. نشوف هذا المقطع كم وصل حقه، ما حقه ببجي موبايل، ما ادري شهرين ولا اسبوع واحد، ما ادري، ما بطلع القناة كثير. ويا جماعة والله اسف على كل هذا يا جماعة، والله انا مسكين. إيه، خلينا نروح ننام وارجع لكم. بس رجعنا لكم بعد ما نومنا. ما ادري، واحد ينام والمطر تروح، هذا الغباء. ما ادري جماعة، تعرفوا انه انا نزلت بيت عشان البيت شكله مو حلو، اسوي بيت احلى من هذا يا جماعة. وايش كمان تاني بدوري؟ صح يا جماعة، اليوم مقطعنا رحلة كهفية، وعشان مواردنا تقول جبالة 1000. يا أخي ما عندنا أشياء كثيرة. الأكل شوف أنا بقعد أدبح من هذول وأجاوبهم، وشوف وضعنا مزري، 1000 مزري. وبيت حفوف ده ما برضو ما سواه. يعني وضعنا مرة لا، دروع ما عندنا، ليش ما عندنا؟ في أي وقت زومبي يطب لنا ويكسرنا على طول. علشان كده يا جماعة راح ننزل رحلة كهفية، راح نجمع أغراض وكل شيء، نجمع كل شيء، كل شيء. ايوه، كم تبغى يا حفوف يوصلوا هذا المقطع؟ 200,000 like. 200 like. 200. 200. ايش 200؟ انا ما عندي 200 مشترك اصلا. 200 like، 200 like. 20، هيا يلا 20. 20 like. يلا 20. اقول كيف 200؟ انا معايا 167 مشترك. كيف 200 مشترك؟ كم معايا 170. إيه، بيصيروا اشتراك من كثر سحبتي. ويا جماعة خلينا نظبط الأمور وكل شيء ونرجع لكم بخير. أبدأ. ايوه يا جماعة دخلنا كهف. ما وانت وين رحت؟ والله. باقي لنا اشياء كثير لازم ندورها. انا راح اسرع المقطع. ايش فيك؟ تعال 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 جنبي. بسرعة. لا اقول دايما. الآن. تعال تعال. اوه اوه اوه، diamond diamond diamond. لا لا لا، لا تكسر ال diamond مرة، لا تكسر، سمعت؟ لا تكسر ال diamond. اوه وربي الكهف ده قلت ما راح ناخذ منه الا باشياء ثمينة. ال diamond راح يكون عندي عشان انت ما تعرف تلعب، راح تموت يمكن. شوف قبل شوي ايش سويت. ايوه خذه خليه عندك. وي والله اليوم حظنا اسطوري. 1000. واو عبد العزيز. ايش الحظ هذا؟ جماعة، ايوه عشان راح اسرع المقطع. ايش هذا؟ لا تكسره. ليه؟ ابغى اطلع كم حبة هو. خلاص كسره. اخيرا اخيرا يوم ال diamond. كم حبة؟ جيب، ايوه خليه. أربعة. نقدر نسوي pickaxe. والله ما اسوي. ها ال pickaxe اللي نشيل معاه؟ كويس. نقدر نفتح بيه بوابة ال Ender، بوابة ال Nether. يا اسمك، استغفر الله من صايم لا تشوف. ها؟ بسوي سيف diamond. خلاص خلاص. لا انا بكسر، ما ابغى، خليه كذا لما نجمع زيادة. طب ليش لازم نسوي عشان نفتح بوابة ال End؟ في ال End هناك نقعد ندور اشياء، يمكن نلاقي pickaxe diamond تاني، ممكن نلاقي diamond كمان. ده تبغى ابغى اسوي pickaxe. خلاص. لا. خلاص. مو هنا. في البيت، يلا في البيت. خلاص لو عندنا البيت. والله ما ادري حظنا اليوم حلو حلو، 1000 مو طبيعي. يلا عبد العزيز طلعنا فوق. احنا نروح؟ طلعنا فوق، ابغى اخذ الذهب. انت في لافا. No. وبس هنا وصلنا لنهاية حلقتنا اليوم. ما تنسون ال like والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. حقي. لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، كل شيء اسطوري. مع السلامة. ال like أمر مهم. بسيط بلا. يلا تن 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 تن. ال intro.